هادي بتعملي ايه كنوته؟ ها؟ تطبخي ايه بقى؟ اعملي لنا اكل حلو النهارده. اوكي ماشي. هنا يلا اختصي يلا. يلا اختصي يلا اختصي. يلا عومي يا كنزي يلا. عومي يا كنزي عشان اصورك يلا. اعملي ايه يا ملوكة؟ نعمل حب. دول صحابك بقى؟ اسمك ايه بقى؟ زينة. اسمك زينة؟ انت اسمك ايه؟ لارا. رارا؟ ماشي. تعملوا ايه بقى؟ مين هيقعد فيها؟ مايا. ملك. يلا مين هيعمل الاول؟ ما فيها ميه اهي. احفري الاول احفري. لا روح اغسلي الرماد. مش فارقة. دي اعصابك يا ماما شويه. انت كل شويه تعبانه. اعصابك منك يا شيخ. ما عرفت اشتغل منك طول عمري. انت حبيبتي. انت عشقي. I love you I love you توت. I love you يا اختي. اسمعي كلام الاول. I love you ايه عامله بها ابوها. احبك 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 ايه. هو انا ناس مجانين على الصبح ده. لا دي ما هنا. انت بتعملي ايه دلوقتي؟ انت ما كنتش قايله لي الكيكه؟ مش انت وديتيها لام سماح؟ ما دي الكيكه لاخو جهاد. ماشي. طب انا انزل الميه يعني ولا اعمل ايه؟ ما تنزليش اسكتي. طب انا اقعد اعمل ايه يعني؟ العبي بالرمله. حاضر انا راح العب بالرمله. تعملي ايه يا مامي؟ بعمل الحاجه. هتطبخي لنا ايه؟ بعمل لك كيكه للناس اللي جايه. عارفه لو فتحتيني هكسرك. كيكه انا بحبها بالشوكولاته. كيكه عاملين بالشوكولاته. ايه يا بنتي؟ اول مره تشوفيها؟ طب ماشي اعمليها لي بقى بالشوكولاته كده وزوقيها عبال انا ما انزل البحر شويه. اوكي. ولا في ناس البحر هتتعدي هنا. طب انا اعمل ايه؟ بنت اختي جايه النهارده. انا عزمتها النهارده. اعمل لها تورته. هو انت ما تصدقي كده بعينك؟ طب احنا هنجيب لها هديه بقى ولا ايه؟ ايوه جايب لها ابيات.
جايبه لها تابلت؟ ايوه جايبه لها ازاي؟ طب انا عايزه كمان، انا رافعه تابلت. اسمعي انا زعلانه. بطارية التوت ده لما سمح خد. جميله. انا عايزه تابلت يا مام. بس عندك تليفون جوه خش كتير. مش دعوه، انا عايزه تابلت. هتخش ولا طلع الشبشب؟ خلاص يا ماما. عصبيني ما في خروج في النهار. طب انزل البحر شويه. تلاقيني روحي. هي فين ملك؟ انت قلبي. مش دي اختي. دماغك بيها ليه؟ مش اختي. انت مال. اختك قاعده طالعه مع الشط. هي ملك قاعده بتضربني كل شويه ومش راضيه تخليني العب معاها. سيبي التاني. طب وانا انت انا امك ماتت. يا لهوي. انا اديتها. انا امي ماتت. ايوه يا بنت. وانت صغيره كده كان الكلب راح ياكلك راح واكلها هي بقى، صح؟ لا انا راح ياخدك انت. هي ضحت بقى، ضحت بيا. او انا ضحت بيا. يعني هي خلت الكلب ياكلها يعني، وانا اعيش. وانا عايش يا اخي. الكلب كان راح ياكلك ورحت بطيء بسرعه. انت اللي نقصتيني فعشان كده انت خدتيني. ايوه احمد خدتك احمد المستشفى. ماشي. واو. هتنزلي معايا الميه؟ يا جنيه مش أصل- عارفه انا بعمل. اصل انا ما بعرفش اعوم، انا ما عايزه. عرفش اعوم. ماما انا لسه بعلمك استنى ما تروحوش فين؟